حلويات عبد المغيث، إليك طريقة سحرية وفعالة لاسترجاع حاسة الشم بسرعة في أقل من دقيقتين، بوصفة خرافية ستندهشين لها. تقوي المناعة، تعالج الأمراض الصدرية وكذلك ضيق التنفس، وكتسرح حتى المشكل اللي تيكون عند بزاف ديال الناس اللي تيكون الحساسية، الرشح أو السعال، وكذلك حتى المشاكل اللي تتكون ديال ضعف المناعة في الجسم. الوصفة صالحة لجميع الأعمار، وفي نفس الوقت غادي تخليك في كامل الطاقة والحيوية ديالك، وتخلصك من مشكل ديال ارتفاع درجة الحرارة. نتعرفوا عليها من خلال هاد الدقائق اللي غادا تجمعنا مع بعضياتنا. بسم الله على بركة الله. عتقي راسك، عتقي وليداتك قبل ما يفوت الفوت. غادي نحتاج هنا احد المكونات اللي هو البصل، يكون احمر بلدي، ضروري من البصله بلديه. الا ما كانتش عندك البصله بلديه بلا ما يحتاج انك ديري هذه الوصفه، لان السر ديالها هو انه خصها تكون البصله بلديه 100%. وهاد الطريقه راه كتمنع انتشار العدوى في البيت اذ شعرتي بالسعال والم في الصدر وكذلك ضيق في التنفس. خذي هاد الخليط. بعد ذلك سنقوم بإحضار كأس كما تشاهدون معي، وكتخلص حتى من التهاب اللوزتين بشكل خرافي جدا. فوالا، واحد الكأس غادي نوضع فيه، غادا نوضع فيه 2 معالق من الخليط ديالنا اللي سبق، وحكيته اولا وجدته. بعد ذلك غادي نقوم، هذه راه زوينه حتى لسيلان الانف، الجيوب الانفيه، وكذلك الزكام اللي تعاني منه بزاف ديال الناس. بعد ذلك غادي نضيف ملعقه صغيره من العسل اللي غادي يكون حر، ومن الافضل انه يكون ايماكاليبتوس او زعتر. ونقوم بخلط هاد المكونات كما تشاهدون معي. فوالا، ضروري ما خصها معك جيدا او تمزج جيدا حتى تيطلق ليا الخليط في بعضياته، يعني تنحصل تيخرج ليا هذوك الزيوت الطياره من الخليط ديالي، وراه كتجر حتى الحراره اللي تتكون داخل الجسم. من بعد غادي ناخذ واحد البلاستيكه اللي غادي نكون وضعت فيها واحد 4 ديال المعالق كبارين من الخليط الاول، وغادي نضيف معها ملعقه صغيره من حبوب الكمون الاسود او ما يسمى بسانوج. غادي نضيف معها كذلك ملعقه صغيره كيف قلنا ديال الكمون الاسود اللي كيعمل على تسريح وتوسيع الاوعيه ديال القلب.
وكذلك ديال الرئة والتنظيف ديالها بشكل خرافي. غادي نضيف على هاد المكونات كاملة ملعقة صغيرة من فليو، وملعقة صغيرة كذلك من الزعتر اللي كيتعتبر أنتيبيوتيك طبيعي 100%. غادي نضيف عليها كيف غادي تشوفوا معايا احدى المكونات الرائعة واللي تتعامل على ازالة او تنظيف العروق اللي تيكونوا ديال الرأس بشكل خرافي، وكذلك الجيوب الأنفية اللي هي هذا الروح ديال افليو اللي تتباع. غنضيف على هذا الخليط اللي عندي ملعقة صغيرة من زنجبيل او سكينجبير. نقوم بهذه العملية ديال الخلط جيدا، ومن بعد كندوز للمرحلة الموالية اني كناخد هاد البلاستيك وغادي نضيف عليه ملعقة صغيرة من الزريعة ديال البصل. هنا غادي نرجع للخليط الاول ديالي بعد ما خليته يطلق مزيان. نقوم باضافة الماء اللي كيكون غليان او الماء اللي تيكون طيب، فوالا، وغادي نضيف عليه ملعقة او نصف ملعقة صغيرة من الباديانة او نجمة الارض اللي رائعة البنات بالنسبة للحساسية، بالنسبة للكحة، بالنسبة للناس اللي عندهم وليداتهم صدرهم تيكون عامر. هذا راه سيرو طبيعي وانتيبيوتيك طبيعي اللي غزال بزاف لواحد الدرجة ما تتصورش. كنصحكم انكم تجربوه وتردوا عليا الخبر. غادي نخلط، غادي تخليه تيطلق تماما، ومن بعد حبيبتي غادي تغطي هذا الخليط بواحد التفصيل، وغادي ندوزو للخليط الاول، او غادي نرجعوا للخليط الاول اللي درناه في البلاستيك. غادي نبداو الاستنشاق ديالو بحال الشكل اللي شفتوا معايا في الصورة خارجيا، غير هي على شرط انه خصو يكون في هذيك الليلة ماشي، يعني في الليل، وفي هذيك الليله غادي تعطيك النتيجه. اما بالنسبه لهذا الخليط من بعد ما كيطلق كنضيفوا معاه ربع ملعقه من الزنجبيل او سكينجبير اللي كيكون مطحون في نفس النهار. وردوا عليا الخبر. شكرا خاص على المتابعه.